أهلا بكم. أنا يمنى، وده بودكاست طمأنينة، مساحة أمان وسط كل القلق. رمضان بيعلمنا نتحكم في شهواتنا، بس هل بيعلمنا نتحكم في مشاعرنا؟ إحنا بنبطل أكل، بس هل بنبطل عصبية؟ بنبطل شرب، بس هل بنبطل انفعال سريع؟ يمكن رمضان مش بس تدريب جسدي، هو أكبر تدريب على إدارة مشاعرنا. إيه هو الذكاء العاطفي؟ ببساطة شديدة، الذكاء العاطفي هو قدرتك إنك تفهم أنت حاسس بإيه، تسمي الشعور، تتحكم في رد الفعل، وتفهم مشاعر اللي قدامك. رمضان بيختبر ال4 خطوات دول يومياً. أول خطوة الوعي بالمشاعر. في رمضان الطاقة أقل، النوم أقل، الروتين بيتغير، فالمشاعر بتطلع أسرع، عصبية، توتر، إحباط، وده طبيعي. الذكاء العاطفي بيبدأ بجملة بسيطة: أنا متوتر، أنا مرهق، أنا محتاج راحة. تسمية الشعور بتهدي المخ. العلم بيقول إن مجرد تسمية الإحساس بيقلل حدته. في علم النفس في مفهوم اسمه تنظيم المشاعر Emotion Regulations. أحد أهم الباحثين فيه هو جيمس جروس، اللي قال إن إحنا عندنا طريقتين أساسيتين نتعامل بيهم مع مشاعرنا. أول حاجة إعادة التقييم المعرفي، يعني نغير تفسيرنا للموقف قبل ما المشاعر تكبر. تاني حاجة كبت المشاعر، إننا ندفن الغضب لكن من غير ما نفهمه، وده بيخلي التوتر يتراكم ويطلع الأقوى بعدين. خليني أحكي لك على موقف حصل معايا. كان قبل المغرب بربع ساعة، أنا تعبانة ومركزة في المطبخ والوقت بيجري، وفجأة بنتي بدأت تعيط تطلب حاجة في أسوأ توقيت. ممكن أول فكرة جت في دماغي هي مش شايفة أني تعبانة ليه دلوقتي، وكنت خلاص أنا هزعق. بس هنا افتكرت فكرة إعادة التقييم المعرفي. بدل ما أفسر الموضوع إنه استفزاز، قلت لنفسي هي مش بتتحداني، هي طفلة جعانة زهقانة بتضايقة. غيرت التفسير فهذبت المشاعر. لسه تعبانة بس مش غضبانة. نزلت لمستواها وقلت ماما تعبانة شوية بس أنا سامعاكي. الموقف عدى من غير صريخ ومن غير إحساس بذنب بعدين. أكتر اختبار للذكاء العاطفي في رمضان بيحصل في البيت. الطفل مش صايم، طاقته طبيعية، محتاج اهتمام ومش فاهم تعبك. السؤال مش إزاي أخليه يسكت، السؤال إزاي أكون أنا مستقرة. في مهارات عملية ممكن نعملها. أول حاجة خدي بوز 5 ل10 ثواني، نفس عميق، وقولي في سرك أنا صايمة. اعترفي بمشاعرك، قولي أنا تعبانة. انت كده بتعلميه إن المشاعر طبيعية، لكن في طريقة نتعامل بيها. الاعتذار الواعي، لو انفعلتي قولي أنا أسفة، أنا كنت متعصبة. الاعتذار بيعلمهم إن الذكاء العاطفي أكتر من أي محاضرة. كل يوم قبل النوم اسألي نفسك إمتى انفعلت، إمتى قدرت أهدى، وإيه الموقف اللي كنت أقدر أتعامل فيه أحسن، من غير جلد ذات بس بوعي. الوعي هو بداية النضج. يا رب علمنا نفهم مشاعرنا قبل ما نلوم غيرنا، علمنا نهدى قبل ما نرد، واجعل رمضان ده تدريب لقلب أهدى ونفس أعمق وصبر أطول. رمضان مش بس اختبار جوع، رمضان اختبار نضج، ولو خرجنا منه بقلب أهدى وأعصاب ألين يبقى ده أعظم إنجاز. كان معكم طمأنينة، مساحة نتعلم فيها إن أقوى
صيام هو صيام ردود أفعالنا.